الا مازال ما جربتيهاش بهذه الطريقة راكي باقا ما جربتي والو. كلشي كيحماق عليها، كتجي لذيذة وهشيشه والمذاق ديالها يا سلام، ساهله واهم حاجة بلا دقيق. اول حاجة غادي ناخذ bol، غادي ندير فيه كاس صغير ديال اللوز، جوج ديال البيضات، حك واحد ديال ياغورت طبيعي، وغادي نطحنهم مزيان. غادي نزيد ليهم كاس صغير ديال الزيت، جوج معلقات كبارين ديال كولاكاو، جوج معلقات كبارين ديال دقيق مايزينا، واحد 4 ديال المعالق كبارين ديال السكر. غادي نخلطهم مزيان وغنزيد ليهم واحد زلافه ديال دقيق الفينو و7 غرام ديال خميره الحلويات. صافي غادي نجمع العجينة ديالي بهذا الشكل هذا. دهنت يديا بشوية ديال الزيت وغادي نشكلهم كويرات ونديرهم في الطاوه اللي غادي ندخل الفران. صافي سخنت الفران من الجهتين، دخلتها حتى كطيب ليا من الجهتين واحد 20 دقيقة تقريبا. صافي ملي خرجتها تكون سخونة غندهنها بشوية ديال او غنرشها بشوية ديال السكر glacé ونزوقها بشوية ديال اللوز محمر، وهذا هو الشكل النهائي ديالها. كتجي غزاله كتفتت لذيذة بزاف، جربوها وردوا عليا.